لا صديقي، سابقا عندنا اكو مثل يقول لا تنطي لا سلاحك ولا الفرس ولا المرأة، هذول ثلاث شغلات ما تنطي. وهسه بالجديد صار شغله التليفون هم ما ينطي، لان اذا اكو احد اعطيته سيارتك وراح سوى له شغله بالسياره مالتك فراح انت اللي تتاذى وراح تدخل بدوامه انت في غنى عنها. هاي اول وحده. ثاني وحده سلاحك ما ينطي اذا كان مسجل، فانت اللي راح تتورط بجريمه سواها او ايا كان تصرفه بالسلاح، فانت راح تتورط. وبالاخير التليفون، وموضوع التليفون الاكشر هذا اللي ما ينحل. ياخذ تليفونك يروح يخابر احد ويهدده، لو يبتز احد وانت اللي توقع بيها، لان التليفون والسيم كارت مالته مسجل باسمك. فخلي بالك اي شخص يطلب من عندك التليفون، فانت خليه قريب من عنده وسوي له اللي يريده، كون قدامه. تحياتي.